يقول الشافعي: أربعة مهلكات للعبد، أنا ونحن ولي وعندي. أنا قالها إبليس، أنا بوحد النون كبيرة، أنا نسلم على هذا، أنا نقول ذا السلام، أنا نجمع مع هذا، أنا نفطر مع هذا. أنا تكتب كبيرة وذا تكتب صغيرة، أنا نفطر مع ذا ال minuscule. هذا وراء هذا ورث إبليس. وسبحان الله، شوف الملائكة وين تسجدوا لآدم، من علمها ربي الأسماء، وطلب من الملائكة أن يسموا ما علم، ما طاقوش، قالوا لا علم لنا. فلما نطق آدم بالجواب السديد سجدوا له. علاه؟ Ils se sont inclinés. La science, le savoir، كاع اللي فيه الخير يسجد للمعرفة. ما يجي يسجد، c'est symbolique، معناه ينقاد للمعرفة، يحترم العلماء، ينقاد للعلم. العلم هو le train d'avant، هو اللي يجبد la locomotive. العلم، العلم، العلم. الا واحد ما بغاش يسجد، وهذا symbolise الكبر، هو ابليس. فكل انسان لا يركع للعلم، لا يتواضع للعلم والعلماء، العلم كاع الكوني والشرعي، فهذا ابليسي الطبع، ابليسي الطبع، ماشي ملائكي الطبع.